اللهم بدل أقدارنا إلى أجملها واكتب لنا من الخير ما يروي قلوبنا فأنت القادر الذي لا يعجزه شيء. اللهم اجعل أيامنا القادمة مليئة بالفرج فحقق لنا ما نتمنى واصرف عنا كل ضيق وهم. اللهم بدل أقدارنا إلى أجملها واكتب لنا من الخير ما يروي قلوبنا فأنت القادر الذي لا يعجزه شيء. اللهم اجعل أيامنا القادمة مليئة بالفرج فحقق لنا ما نتمنى واصرف عنا كل ضيق وهم. اللهم بدل أقدارنا إلى أجملها واكتب لنا من الخير ما يروي قلوبنا فأنت القادر الذي لا يعجزه شيء. اللهم اجعل أيامنا القادمة مليئة بالفرج فحقق لنا ما نتمنى واصرف عنا كل ضيق وهم. اللهم بدل أقدارنا إلى أجملها واكتب لنا من الخير ما يروي قلوبنا فأنت القادر الذي لا يعجزه شيء. اللهم اجعل أيامنا القادمة مليئة بالفرج فحقق لنا ما نتمنى واصرف عنا كل ضيق وهم. اللهم بدل أقدارنا إلى أجملها واكتب لنا من الخير ما يروي قلوبنا فأنت القادر الذي لا يعجزه شيء. اللهم اجعل أيامنا القادمة مليئة بالفرج فحقق لنا ما نتمنى واصرف عنا كل ضيق وهم. اللهم بدل أقدارنا إلى أجملها واكتب لنا من الخير ما يروي قلوبنا فأنت القادر الذي لا يعجزه شيء. اللهم اجعل أيامنا القادمة مليئة بالفرج فحقق لنا ما نتمنى واصرف عنا كل ضيق وهم. اللهم بدل أقدارنا إلى أجملها واكتب لنا من الخير ما يروي قلوبنا فأنت القادر الذي لا يعجزه شيء.
اللهم اجعل أيامنا القادمة مليئة، أيامنا القادمة مليئة بالفرج، فحقق لنا ما نتمنى، واصرف عنا كل ضيق وهم. اللهم بدل أقدارنا إلى أجملها، واكتب لنا من الخير ما يرضي قلوبنا، فأنت القادر الذي لا يعجزه شيء. اللهم اجعل أيامنا القادمة مليئة، أيامنا القادمة مليئة بالفرج، فحقق لنا ما نتمنى، واصرف عنا كل ضيق وهم. اللهم بدل أقدارنا إلى أجملها، واكتب لنا من الخير ما يرضي قلوبنا، فأنت القادر الذي لا يعجزه شيء. اللهم اجعل أيامنا القادمة مليئة، أيامنا القادمة مليئة بالفرج، فحقق لنا ما نتمنى، واصرف عنا كل ضيق وهم. اللهم بدل أقدارنا إلى أجملها، واكتب لنا من الخير ما يرضي قلوبنا، فأنت القادر الذي لا يعجزه شيء. اللهم اجعل أيامنا القادمة مليئة، أيامنا القادمة مليئة بالفرج، فحقق لنا ما نتمنى، واصرف عنا كل ضيق وهم.